السلام عليكم، اهلا اهلا، كي راكم دايرين حبيباتي الغاليات؟ نتمنى ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة، ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. كي راكم دايرين؟ راكم لاباس؟ اول حاجة ما ننسوش نصلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، ونديروا ال j'aime la vidéo، ديريه دروك اختي باش ما تنسيش فضلا وليس امرا. ونروحوا الفيديو تاع اليوم، فيه بزاف صوالح شابين، وتعرفوني نبغي نشارك معاكم كل حاجة يا البنات، ايا ما تبخلونيش، ديروا داك ال j'aime. شوفوا لي يا البنات، كيما قلت لكم ديت لكم هاد المناظر الشابة، اللهم غيثا نافعا يا رب العالمين. هذه normalement النو التالية، parce que علاه الشيء طاحت النو من موراها خرجت السمش، اللهم بارك حارة، الحمد لله يا ربي، كاع اللي تجيب من عند ربي مليحة. وهذا العام راه يبان مليح وزين بخريفه، ان شاء الله يا ربي يكون عام زين عليكم كاع يا البنات، وينجح وليداتي وليداتكم ان شاء الله. شوفوا البنات، شاركت معكم الروتين تاع اليوم، فيه من كل شيء شوية. دينا المهيبه تاع مرت خويا، وجات عندي عمتي ضافت عندي، عمرت علينا الدار ودمرت علينا الباب، ربي يحفظها لنا ويخليها لنا ان شاء الله تاج فوق الراس، ربي يحفظها لنا ويعطيها صحيحتها، كيما واقفة معانا تعيط لنا تقسي علينا. شوفوا محامين بها كتافنا، ما نكذبش عليكم البنات والله، وحتى انا نفرح نتقلق وين تجي عنا، والله يا الشيرات نتقلق وين تدمر علينا الباب وتدخل، الحمد لله يا ربي. وصاي شوفوا البنات، راكم تعرفوا مور رمضان وكاع كل شيء يكمل، فريجيدير تخوى، الخضرة تكمل، حاجة ما تقعدش. اما اللي شنديروا يا البنات باينة هادي، نعاودوا نقضوا ديالنا الشهري واليومي، ونعاودوا نولوا تدريجيا للروتين تاعنا. وهادو هما البنات المشتريات، كان خاصني قهوة، سكر، عدس، لوبيا، خضرة، كل شيء كان كمل. شريت الزيت اللحظة parce que ولادي يشربوا الحليب، وهذاك الحليب تاع الشكاره يجيني خفيف البنات، نبغي نتقلع لهم باللحظة. الزيت كانت باقيت لي ثاني تاع 5 يوترو، كانت باقيت لي نصها، بصح quand même زدت شريت. هاي هادو هما البنات. شادرت انايا كانت الصبحية شيرات، نفخت هذيك اللوبيا، نفخت الحمص، نقيت الجلبان درتها في les sachets وكاع. هاي وهنايا البنات كانت عمتي جات ووصلت وكل شيء. هنا في العشاء البنات قالت لي ما ديري والو، رانا عادك مقهومين من طياب تاع رمضان ومن هذاك العيا تاع رمضان. وتعرفوا البنات بعد رمضان هذاك الرجوع للروتين ماشي ساهل، شوية واعر، وخطرات شي حكمنا هذاك الاكتئاب ما بعد رمضان، surtout زعما مع الدار، الولاد، المشتريات، القراية، نحاولوا بشوية بشوية نعاودوا نريجموا رواحنا، هيا ونولوا روتين اليومي وصاي الشيرات. هذه كيما قلت لكم العشاء البنات، درت جلبان مرقه ب les boules تاع الكفتة، وهذاك القرناع عمرته بال poulet haché، هيا ودرت سلاطه limonade، راكم تعرفوا. تعشينا وكاع البنات. وهنايا في السهرة باينة هذه بلي نديرو فيها لاتاي، لاتاي منعنع مشحر، الله الله على من زيناته. شوفوا يا البنات هذاك لاتاي، شوفوا كي داير. المهم الشيرات درنا لاتاي شوية كوكاو، كانوا عندي les dattes fourrées، هذاك التمر المحشي حطيته، زوقنا الطابله، جات جارتي، بنت عمتي، شوفوا واحد الجماعة يا البنات والله ما تنشبع. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الله يدوم عليا الافراح ويدوم افراحكم ان شاء الله، ويخليكم لي حبيباتي الغاليات. ونشكركم بزاف على كلامكم الطيب في التعليقات، ربي يحفظكم كاملين الشيرات. هنا البنات كنا رايحين ندو المهيبه تاع مرت خويا. شوفوا يا البنات اش لبست، لبست واحد البدرون في الغوج جاي معمر شوية في chargé شوية، ودرت هذيك الملايه البنات، هذه الملايه ال noir هيا، وهذيك ال sandale rouge بال noir. شتو ال talon تاعها قداه في 2 مترات، تقولي راني لابسه دهاله. المهم الشيرات هيا ويصال تاني لبست لها، درت لها بنت عمتي les plaques. هادو هما الحويجات اللي وليت déjà شاركت معكم في الفيديو اللي قبل. هادو هما الصوالح البنات اللي ديتهم لها. وكيما ما لقيتش هادوك الكفوف تاع الحلفه، درت غير في هادو البنات تاع الكاطو، هيا وجاو غاية normal، حاجة simple وصاي. حنايا نسابنا بسطاء وحنا بسطاء، وتحيا البساطة، ما نديرو بريستيج ما نكلفو رواحنا. هما تاني قلنا لهم ما تكلفوش رواحكم، الفايدة في العشرة، والفايده في الطيب، والفايده في القلب الزين اللي يحلك بابه ويفرح بيك. هذه هي البنات هنايا في دار العروسة. شوفوا يا البنات هذا الطعام، الله الله على مزيناته، واحد الطعام داروه لنا والله ما ينشبع، دارتها مرت خويا. وهذا الكاطو دارتها مرت خويا، هذا الكاطو البنات اللي حطوه لنا فرحوا بينا، لاقوا بينا والله، قعدنا جمعنا، كانت جداتها. خواتاتها والبغرير. شوفوا على مزيناتها قاعدة. ان شاء الله يا ربي يدومها بيناتنا، هذا مكان. ان شاء الله يا ربي يسهل لكل بنيه ويعطيها برنوس الستر، واللي مخطوبه الله يسهلها امورها. وان شاء الله يا ربي كل اخ راه متمني يتزوج ربي يعطيه بنت الحلال اللي تسجيله للجنان. هذه هي البنات، هذا هو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. نقول لكم ان شاء الله دخول مدرسي موفق لاولادنا، ربي ينجحهم ان شاء الله اللي عندهم ال bac، ال BEM، ال cinquième، ربي يفرحهم وربي ينجحهم. تهلاو لي في رواحكم يا غالياتي، نتلاقوا ان شاء الله في فيديو جديد، والسلام، تشاو.